اول يوم من يوم من 25 يوم، من يوم نسف المدينة عندنا، مدينة الزهراء، ونزوحنا الى خان يونس، اول يوم ناكل اكله. عن الرمل هذا هو الصابونه تبعتنا. نسخن مية على النار، نطبخ على النار، نعمل احتياجاتنا على النار، ندور حطب من هان وحطب من هان. المية بنشتريها ب2 شيكل زي ما انتم شفتوا. وضعنا في الخيمة طبعا بدون فراش ولا شيء. ما فيش حدا بيجي بيقول لك خد، ما حدش اجى قدم لنا مساعدة، لا كابونه ولا مساعدة نقدية ولا ولا ولا. فالوضع سيء جدا. انجبرت قلنا يعني من لا شيء بنعمل شيء. عملنا له مشروع ب50 شيكل، لو عمل له الواحد 20 شيكل 10 شيكل، الولد ببيع كاستر بالعسل.